ازيكم عاملين؟ يا رب تكونوا بخير. كل لعيبه الكوره وكل الناس اللي بيلعبوا كوره ان شاء الله نشوفكم في اكبر واحسن الانديه. معاكم كابتن اسلام مصطفى، فيديو جديد النهارده ان شاء الله هنتكلم عن اختبارات نادي الاتحاد السكندري. طبعا نادي الاسكندريه اللي بيسالوني على طول على الاختبارات، ان شاء الله فرصه كويسه. نادي الاتحاد من الانديه القويه جدا وعامل نتائج كويسه جدا في بعض المراحل السنيه السنه اللي فاتت. هنتكلم عن كل التفاصيل والمواعيد وكل حاجه، بس قبل ما نبتدي الفيديو لو انت اول مره تتفرج عليا ولسه مشتركش في القناه دلوقتي حالا اعمل اشتراك في القناه عشان اي فيديو يوصلك على طول اول ما انزله. ولو مشترك بالفعل ما تنساش تدينا لايك كده عشان يدينا طاقه ان احنا نصور لكم فيديوهات كتير الفتره الجايه. يلا بينا نبتدي الفيديو. نادي الاتحاد عامل اختبارات طبعا من الانديه اللي في اسكندريه كبيره جدا، ومن الانديه المطلوبه جدا في اسكندريه، ومن الانديه اللي عندها قطاع ناشئين قوي جدا. فعامل اختبارات ان شاء الله هتبتدي يوم 11/6 من مواليد 2009 لحد 2018. الاختبارات ان شاء الله تبقى في فرع سموحه اللي قدام مبنى محافظه اسكندريه. الاستمارات هتبقى موجوده في الفرعين، فرع الشطبي وفرع سموحه، بس الاختبارات هتبقى فرع سموحه. فرصه كويسه عشان اهل اسكندريه الاختبارات بتبقى قليله شويه، فدي من الفرص الكويسه جدا ان تلعب في نادي كبير ونادي ليه اسمه ونادي على قطاع ناشئين على مستوى عالي. فمن من الانديه ان انت لو من اسكندريه ما تفوتش اختباراتها، وان شاء الله ربنا يكتب لكم النجاح. طبعا بعض النصايح العامه اللي احنا بنقولها على طول، نام كويس، كل كويس. لو انت مستواك ما يؤهلكش ان انت تروح اختبارات او تروح نادي، اشتغل على نفسك الاول، بلاش تروح الاختبارات. ايه المشكله تفوت سنه او اتنين احسن ما تبقى تجربه سلبيه. لو انت مستواك يؤهلك ان انت تروح نادي جرب، وان شاء الله ربنا يكرمك تاني. كده نكون خلصنا فيديو النهارده، يا رب تكونوا استفدتوا. كان معاكم كابتن اسلام مصطفى من قناه يوميات لعب كره قدم.